نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله. العزيز الجبار المتكبر الخليق البريء المصور،